حاجه خصك ديرها il faut détecter et déterminer اللي هو لو ستوك فينال اللي هو لو ستوك انيسيال اوكي دونك خصك تجبد لو ستوك انيسيال وتجبد لو ستوك فينال اون فوا لقيتيهم ما بقى عندك حتى مشكل ممكن دير لي زيكريتور ديالك سامبل الوغ جو باس دونك عندنا هنا لي ستوك انيسيو هما هادو اول حاجه عندنا مارشانديز دونك غنبدا فارياسيون دو ستوك مارشانديز ياك variation de stock, matière première. C'est bon? عاد غندير لي ستوك ديالي هنايا كيما قلت قبيله ديال المارشانديز وديال الماتيير بروميير. Vous allez m'excuser نسحل l'explication هادي. Donc on a toujours les variations de stock هنايا ou les stocks هنايا هنا غادي ندير واحد دابا الوغ سي بون شنو كيبقى لينا كيبقى لنا سي في بلاي نشدو لي مونطون ندخلوهم المونطون ديال ستوك انيسيال شحال 50000 هنا 35000 pour les matières premières oui 35 ok marchandise même montant 50000 35 qu'est-ce que je lis j'écris A annulation du stock initial c'est bon شنو تيبقى ليا نقول لي كونط لي كونط اوكي بعد ما نقولنا سي في بلاي لي كونط وكتبنا لي بيلي دونك هذه لا بروميير ايتاب ديال لانولاسيون دو ستوك انيسيال شوف قلت سي في بلاي راه une fois si vous arrivez à déterminer فين هو لو ستوك انيسيال وفين هو لو ستوك فينال سي بون لو ترافاي سي فيني ما بقاش عندك مشكل اوكي الوغ بعد ما كتبنا لي مونطون وحددنا فين هو لو ستوك انيسيال وفين هو لو ستوك فينال اون انولي لو ستوك انيسيال دابا نمشيو لا دوزيام ايتاب سي بون اللي هي الكونستانسيون دو ستوك فينال توجور هنا لو 31 12 2019 aussi 31 12 2019. Ok? Maintenant, passons, s'il vous plaît, à la seconde étape, à savoir l'annulation du stock final. Ok? Donc, là, s'il vous plaît, le coche d'eau, on l'inverse. C'est bon? Là, c'est marchandise. Là, c'est matière première. Là, c'est variation. Marchandise. Variation. Matière première. Et ne reste à remplir, mais il s'il vous plaît toujours les montants quand le montant des stocks finaux, les stocks finaux. 20 000 pour marchandises et 50 000 pour les matières premières. C'est pareil ici, 20 000, 50 000. Toujours les billets constatation. Constat. Stock finaux. Ok? Donc voici l'écriture que vous devez faire au niveau du journal. C'est bon? Il est simple. Mais s'il vous plaît, l'importance de tout ça, c'est que tu as le film avant inventaire, balance avant inventaire, tu as le stock initial. Avant inventaire. Attention, mais c'est après inventaire. Parfois, tu as donc après l'inventaire. C'est bon? Après inventaire, c'est stock final. avant قبل هي من قبل الاخر ديال اللاعب كما شفنا قبيله قبل الاخر ديال اللاعب من بعد الاخر ديال اللاعب اوكي دونك كتنقل لي مونطون ديالك et vous allez faire les écritures ديالك donc jusqu'à maintenant je crois qu'il est simple c'est bon donc جاوب على la question numéro 2 toujours même application نجاوب على la question numéro 2 كيفاش يكونوا les écritures fréquentes on va continuer s'il vous plaît donc on était arrêté au niveau de la question numéro 1 la première application ديال passer les écritures d'inventaire c'est bon شفنا كيفاش كنديروا في les écritures ديالنا في الجورنال s'il vous plaît les écritures راه ماكلشي في الشابيتر اوكي شفنا كيفاش كنخدموا في الجورنال maintenant غادي نشوفوا الشق الثاني اللي هو سي كو on les travaille dans les comptes كيفاش نخدموا في les comptes très bien la procédure c'est quoi كنشوفوا شحال من ستوك عندنا هنا سي في بلي عندنا دو ستوك سي بون الوغ كل ستوك كنحلوا واحد لو كونط بسميتو او كونط اخر بسميت الفارياسيون ديالو عند المارشانديز كونط بسميتو او كونط بسميت لا فارياسيون ديال المارشانديز سي بون عاوتاني عندنا لي ماتيير بروميير
غنحلو كونت بسميت الماتيير بروميير او كونت بسميت الفارياسيون دو ماتيير بروميير. وانتو كنخدمو هذا ديال المارشانديز ونشوفو كيفاش كتكون الخدمه حتى في ديال الماتيير بروميير. اول حاجه سيفو بلي حنا حلينا ان كونت شيماتيك ديال المارشانديز. اول حاجه كنكتبها انا هي لو ستوك انيسيال. سي بون لو ستوك انيسيال ديالي. هذا لو ستوك انيسيال راه هو باش بديت معطي. هذا ما عندي فيه حتى مشكل. شحال عندنا 50000. دابا باقي ما بداتش الخدمه ديالي جوسكا ماتنون. سي بون انا كتبت 50000. قلنا شنو كنديرو لانيولاسيون دو ستوك انيسيال و الكونستاتاسيون دو ستوك فينال، نيسبا؟ الوغ هاد لو ستوك انيسيال عندي في الديبي. الا بغيت نانيوليه اش غندير ليه؟ غنكتبو في الكريدي لا كونترباساسيون. الا عقلتو بروميير اني اي حاجه عندي في الديبي بغيت نانيوليها غنكتبها في الكريدي، واي حاجه عندي في الكريدي الا بغيت نانيوليها غنكتبها فاش؟ في الديبي. الوغ هادي عندي في الديبي، شوف غادي نكتبها انا عندي هنا فاش؟ في الكريدي. الوغ فيت اتونسيون سيل بلي، هادي ديجا كانت عندي انا ما جبتهاش، لو ستوك انيسيال ديجا عندي. اشنو درت؟ غير حطيتو في الكريدي باش نانيولي. سي بون كوم سا راني انيوليتو. مي كاين واحد البرانسيب ديال لا بارتي دوبل اللي هو تيقول لك شاك اوبيراسيون نيسيسيت لوفيرتور او موان دو كونت، ان ديبيتي لوتر اكريديتي. بمعنى اخر اي اكريتور درتيها راه كيتحلوا فيها جوج لي كونت. الا واحد ديبيتا الاخر غتكريديتي. سي بون دونك اش درت؟ حطيت هاد 50000 باش نانيولي هادي اللي في الديبي. مي انني لو برانسيب ديال لا بارتي دوبل تيقول لي الا حطيتي واحد المونطون في الكريدي حط نفس المونطون فاش؟ في الديبي. انا غادي نحط نفس المونطون في الفارياسيون ديالو. جو ريبيت سيل بلي، كنكونطراسي لي كونت ديالي كل كونتور فارياسيون ديالو. هاد المونطون ديال ستوك انيسيال كنشدو كنحطو. باقي ما بديتش الخدمه ديالي هذا حيت ديجا عندي. سي بون ديجا عندي. فهمنا؟ الو واش غندير؟ عندي هاد 50000 كنانيوليها كنجيبها في الكريدي هنايا، وبما انني جبتها في الكريدي خصني نحطها حتى انا في الديبي. البرانسيب ديال لا بارتي دوبل. فهمنا؟ تري بيان. دابا انا جي انيولي لو ستوك انيسيال ديالي. ها هو تانيولا هنا سولد زيرو. تانيولا. اشنو كيبقى ليا ندير؟ لا كونستاتاسيون. ندخل لو ستوك فينال ديالي. شحال الستوك فينال ديال المارشانديز؟ هو 20000. درت 20000 هنايا. سي بون دخلتها في السطوك. غيزون بوغ لاكيل نفس المونطون غادي نكتبو. انا درتها في الديبي نديرها في الكريدي. فهمنا؟ كتبت انا سي لو ستوك فينال باش تعرفو. ستوك فينال هذا سيفي بلاي كنبدا بيه. كيف ما نحل الكونت نكتب هذا باش ما ندوخش. كيف ما نحل الكونت نكتب هذا ستوك انيسيال. اش كندير؟ كنانيولي. بما انني انيوليتو خصني نحط نفس المونطون في الديبي في الفارياسيون ديالو. البرانسيب ديال لا بارتي دوبل اي اوبيراسيون نيسيسيت لوفيرتور او موان دو دو كونت ا ديبيتي لوتر اكريديتي. سي بون هذا هو باش كنبدا سيفي بلاي. ياك كنانيولي وكنحط نفس المونطون في الديبي. عاد كنكتب لو ستوك فينال ديالي كنكتبو هنايا ياك، وكنكتب نفس المونطون ديالو فاش؟ في الفارياسيون في الكريدي. الوغ سي بون صافي لو بروسيدور راه تسالى. الا جبتي هاد ليكريتور صح كوم سا ما غلطتيش سي بون ما بقاش عندك مشكل. دابا شنو بقينا نديرو سيفي بلاي؟ نسولديو لي كونت. نسولديو نحدو السولد ديبيتور ولا سولد كريديتور. نحدو السولد ديبيتور ولا سولد كريديتور. سيفي بلاي شنو السولد هذا؟ لا ميثود سامبل باش نحددو السولد ديبيتور ولا كريديتور. كنشوف لا بارتي لا بلو غرون. لا بارتي القويه شنو هي؟ هي الديبي. الوغ غيتسمى سولد ديبيتور. إلا كانت لا بارتي القويه الكريدي كيتسمى سولد كريديتور. فهمنا؟ الوغ ديما السولد كياخد سميت لا بارتي القويه. بما انني عندي هنا لا بارتي القويه هي الديبي دونك غيتسمى سولد ديبيتور. سي بون؟ غيتسمى سولد ديبيتور. ولكن فين غيتكتب؟ غيتكتب في الجهه الضعيفه. سولد ديبيتور غنكتبوه العكس في الجهه الضعيفه باش نلقاو ليكيليبر. الوغ سولد ديبيتور دو كومبيان؟ دو كومبيان؟ الفرق بيناتهم 50 ناقص 20 هي شحال؟ 30. الوغ سولد ديبيتور دو 30000. عقل مزيان كيفاش حددت هاد السولد هذا. هنا توجور تيخرج لك سولد ديبيتور دو 20000.
هاد السولد هذا ما كيهمنيش كيفاش نسولدي هذا ما كيهمنيش ها اللي كيهمني ها اللي كيهمني نحدد هذا المونطون هذا هو لو بلوز امبورطون. جو ريبيت سي في بلاي. شوف انا غادي نعاود نحدد لي زيكريتور في الكا ديال الماتيير بروميير ستيب باي ستيب وتذكر معايا. قلنا اول حاجه كنديرها سي في بلاي شناهي؟ هي كنحل لو كونط ديال الستوك اللي عندي. سي بون انا عندي الماتيير بروميير 31 21 ماتيير بروميير غنحل نفس الكونط ديالو في الفارياسيون ديال النيت. فارياسيون ماتيير بروميير 31 دونك غادي تكون 61 24 جو كخوا. سي بون الوغ 61 24 فارياسيون دو ماتيير بروميير. تفهمنا؟ وقلنا توجور اول حاجه نديرها هو الستوك انيسيال نكتبو هنا. نكتبو لو ستوك انيسيال ديالي شحال؟ 35. هو ستوك انيسيال ديالي. سي بون دابا عاد نبدا الخدمه ديالي. انا اول حاجه كنديرها قلنا شنو هي؟ انولي هذاك لو ستوك انيسيال اللي عندي. كان انولي الا بغيت انولي غنكتبو في الجهه الاخرى. ها هو تانولي بما انني كتبت هنا في الكريدي نكتبو هنا في الديبي. البرانسيب ديال لا بارتي دوبل. البرانسيب ديال لا بارتي دوبل. اوكي انا جي انولي دابا لو ستوك. ثاني حاجه غندير لا كونستاتاسيون ندخل لو ستوك فينال ديالي. شحال لو ستوك فينال ديالي؟ 50. هذا سي لو ستوك فينال. بما انني كتبت هنا في الديبي فين نكتبو هنا في الكريدي. سي بون وغنسولدي غنحدد السولد واش ديبيتور ولا كريديتور حيت هاد السولد هو اللي عندي مهم. هاد السولد هاد لي سولد ديال لي فارياسيون هذا ما عنديش مهم. اوكي نحدد السولد ديال لي فارياسيون هنايا سي بلاي. قلنا السولد ديما كيفاش كنحدوه؟ كنشوفوا الجهه الاقوى. شكون هي الجهه الاقوى هنايا؟ واش الدين ولا الكريديت؟ 35 50. الوغ الجهه الاقوى هي الكريديت دونك غيتسمى سولد كريديتور. ولكن فين غيتكتب؟ غيتكتب في الجهه الاضعف. سي بون الوغ سولد سولد كريديتور ونكتبوه هنا. شحال نكتبوه؟ 35 ناقص 50 جو كخوا تكون 15. الفرق بيناتهم شحال لا ديفيرونس بيناتهم؟ هي 15000. سي بون 15000. الوغ سولد كريديتور de 15000. Ok? Donc s'il vous plaît, je répète pour simplifier. Pour représenter les écritures au niveau des comptes, il suffit un acte tracer le كل stock عندك كتراسي le compte ديالو والفارياسيون ديالو. كل stock عندك compte ديالو فارياسيون ديالو. هو حنا عندنا دو ستوك الوغ عندنا كل ستوك compte ديالو فارياسيون ديالو compte ديالو فارياسيون ديالو. كون عندنا 3 ستوك الوغ compte فارياسيون compte فارياسيون compte فارياسيون. اوكي اول حاجه قلنا كندير كنكتب لو ستوك انيسيال هنا وتنقول باقي ما بديتش. سي بون كتبت لو ستوك انيسيال ديالي. ثاني حاجه غنانوليه حيت عندنا لانولاسيون قلنا كنديرو غنكتبو في الكريدي هو في الديبي نكتبو في الكريدي ونفس المونطون نكتبو في الديبي بالنسبه للفارياسيون دو ستوك. اوكي دوزيام شونس لو ستوك فينال كنكتب المونطون ديالو. جو كونستات مون ستوك فينال ونكتب نفس المونطون عندنا هنا في الكريدي وكنحدد السولد. هنا سيل بلاي في لا فارياسيون بارفوا ممكن يخرج لك سولد ديبيتور بارفوا ممكن يخرج لك كريديتور. فهمنا؟ هنا في هاد لو كا فاش تخرج لك السولد ديبيتور هنا خرج لنا السولد كريديتور. الوغ سيل بلاي هنا غادي ناخذ ديك لا فورميل اللي كتعرفوا ليها هي الفارياسيون دو ستوك. اش كتساوي؟ ستوك فينال موان ستوك انيسيال. اوكي